Bismillahirrahmanirrahim. Donc on va continuer bien sûr l'algorithmique. On a les instructions de lecture, écriture. Les instructions de lecture, écriture. D'abord, jusqu'à maintenant, je n'ai déclarer les variables, je n'ai des valeurs, je les affectations, les opérations plus, fois, moins, trécement, ainsi de suite. D'abord, le مشكلة هذوك les variables, باش نبغيو هذوك les valeurs ديالهم نديروا لهم la lecture, يعني ندخلهم لينا l'utilisateur. Donc شنو قال لك هنا؟ Les instructions de lecture-écriture, تسمى entrée, sortie, permettent à la machine de communiquer avec l'utilisateur. La lecture permet d'entrer des données à partir du clavier. Donc, en pseudocode, on note, donc كيفاش نقولوا ليه واحد لا فاريابل قراها تنديروا هاد لا كوموند لير وتندير بين قوسين سميت لا فاريابل اكس ولا تنقول ليه ليغ اكس ملي تكون تاكزيكوتا البروغرام تيوقف تعطيني واحد الكورسور تيكلينيوطي غنشوفوها في بيتون وتيتسناني ندخل ليه واحد لا فالور 10 20 30 وندير اونطري ملي تندير اونطري هذيك لا فالور تتمشي تدخل في هذيك لا فاريابل اللي دار ليه وسط ليه. Donc, la machine met la valeur entrée au clavier dans la zone mémoire nommée variable. C'est la variable je Le programme s'arrête lorsqu'il rencontre une instruction lire et ne se poursuit qu'après la frappe d'une valeur au clavier à la touche entrée. يعني خصك ضروري تدخل لي شي فالور ودير اونطري تيقرا هذيك لا فالور عاد تيكمل من بعد داكشي اللي لي انستركسيون اللي كاينين مورا هذيك ليغ. Écrire l'écriture, شنو هي l'écriture؟ سيبوزون دابا العكس ما بغيتيش تقرا من عند اليوتيليزاتور بغيتي بالكلافي بغيتي تافيشي ليه في ليكرون واحد الميساج حسبتي واحد لا سوم حسبتي واحد لا موين بغيتي تافيشي ليه هذيك لا موين راه هي 16 هي 17 دونك تدير لا كوموند écrire. Donc l'écriture permet d'afficher des résultats à l'écran. Donc le résultat اللي لقيتي تقدر تافيشيه ou de les écrire dans un fichier. نشوفوا من بعد écrire كاين واحد لا كوموند écrire fichier نقدر نوريها لكم من بعد بوتيتر ونقراوها في بيتون حتى هي نقراوها يعني تقدر تكتب في ليكرون تقدر تكتب تستوكي في دي فيشي تكست ولا فيشي n'importe type quel type de fichier. Donc en pseudocode on note écrire entre parenthèses la variable اللي بغيتي تافيشي لها لا فالور ديالها بحال دابا درتي écrire x تساوي 10 غتافيشها في l'écran 10. La machine affiche le contenu de la zone mémoire variable. Donc, conseil, avant de lire une variable, il est fortement conseillé d'écrire des messages à l'écran afin de prévenir l'utilisateur de ce qu'il doit frapper. نشوفوا هذه في les exercices. يعني خصك تقول لي أول حاجة écrire entre parenthèses entrer une valeur. من بعد عاد دير ليه lire. هنا exemple ديال écrire A facile à B plus 2 facile à entre guillemets message. Donc شد دير هاد écrire بحال هكا غتافيشي ليه لا فالور دو A. La valeur de A لأن A ما درتهاش entre guillemets. Donc A دابا راه c'est une variable. بحال دابا A راه كتساوي 10 تافيشي ليه 10. درت فاصلة تنقول ليه موراها افيشي لا فالور دو B plus 2. B كانت تساوي 14 غتافيشي ليه شحال 16. وهنا فاصلة entre guillemets دابا entre guillemets كتبت ليه ميساج. دابا هاد الميساج راه ماشي فاريابل غيفهمها شي كاركتر غتكتب ميساج موراها تكتب ميساج بحال هكا مكتوبه. غنشوفوا لي زيكزارسيس في الكور الاخر ديال داك العام مزيان. دونك ها هي انستركسيون ليكتور اكريتور. شنو قال لك هنا؟ قال لك بحال دابا هذا البروغرام شتي يدير تيحسب ليا فاريابل ا اونتي تيحسب ليا 12 شنو هي دي قلنا بويسونس 2 يعني اس 2 يعني 12 او كاري. قال لك شنو المشكله ديال هذا الالغوريثم هذا تيحسب ليا غير ديما 12 او كاري. انا بغيت ليوتيليزاتور هو يدخل ليا شنو بغيت نحسب ليه واش 12 او كاري ولا 10 او كاري ولا 15 او كاري. دونك هنا هي لافونتاج ديال اكريغ وليغ. اش تقول ليه؟ تقول ليه ليغ سميت لا فاريابل ومن بعد تافيشي لا فاريابل. باغ اكزومبل هنا عندي لي فاريابل ا والكاري تيب ديالو مغيال تندير البروغرام ديالي ديبي فان. اش نقول ليه؟ اكريغ اونتر غيومي. تقدروا ديروا الاقواس كما قلنا ما درتهمش ماشي مشكل حيت هذا غير الالغوريثميك ماشي بيتون راه ما درتيش ليه الاقواس هاي بلونطا. اتفاق بيناتنا كتورقوا السيلو يعني اقواس درتوها مزيان في الاول وفي الاخر حسبها صحيحه ما درتوهاش حسبها صحيحه. دونك شنو قلت ليه دابا؟ اونطري غتبان ليه في ليكرون اونطري ان نومبر. شنو قلت ليه مورا؟ ليغ ا.
دونك هو ملي غيلقى الالغوريثم ليغ ا غيبين ليه هو واحد الكورسور غيتسنى يدخل ليه 10 غيدخل ليه 10 ولا 15 ولا 20 غيدير اونطري. ملي غيدير اونطري هذيك لا فالور اللي دخل فيه غتمشي لا. هو دخل لك دابا فالور هنا، من بعد اش غدير؟ كاري الفاريابل كاري باردون اللي في الكاري غوسوا ا اس 2 ولا ا مضروبه في ا. من بعد تافيشي لي اكريغ لو كاري دو سو نومبر اي دو بوين، وتعاود ترجع تكتب لي اكريغ كاري. هاد كاري فاريابل بحال دابا دخل لك هو 10 شحال افيشي ليه؟ افيشي ليه 100 لان 10 مضروبه في 10 هي 100. هنا واحد لا غوما تقدر دير دو زيكرير، تقدر دير اكرير وحده. شنو قلنا؟ دير لي اكرير لو كاري دو سو نومبر اونت كيومي، ملي تسد الكيومي دير فاصله ودير كاري، وغيكتب لو كاري دو سو نومبر اي وافيشي كاري شحال فيها الفالور ديال كاري. ولكن كاري ما ديرهاش اونتر كيومي، اتونسيون. دونك يا دير دو زيكرير يا دير اكرير وحده ودير بيناتهم فاصله. تقدر دير بيناتهم حتى اي كوميرسيال. اي كوميرسيال هذيك كونكاتيناسيون اللي قلنا حتى هي صحيحه. دير اكرير لو كاري دو سو نومبر اي ودير اي كوميرسيال، دير تسد الكيومي ودير اي كوميرسيال كاري، يا دير فاصله كاري يا دير اي كوميرسيال كاري. في هذه الحاله بلا ما تزيد هاد اكرير في الاخر. دونك نشوفوا هاد ليكزومبل ensemble ومن بعد غديروا هاد لا سيري. دونك quel résultat produit le programme suivant. دونك هاد البروغرام شتي يدير؟ حاولوا تقراو معايا دابا. دونك شتي يدير هاد لو بروغرام؟ دونك عندي دو فاريابل، وحده سميتها فالور فال، وحده سميتها الحمد لله سميتها دوبل. الدوبل تيب ديالهم شنو هما بجوج؟ اونتي راه لاحظتوا افيك اس لان هنا دو فاريابل. ديبي فان فالور عطيتها 231. هنا كنت نقدر ندير بلاص ما ندير فالور غوسو 231 ندير اكريغ اونتر اون فالور وندير ليغ فال. هادي حسن باش هذيك فال يدخلها ليا ليوتيليزاتور. دابا انا فال عطيتو 231، من بعد درت دوبل غوسوا فال مضروبه في جوج، من بعد درت اكريغ فال ودرت اكريغ دوبل. دونك الريزولتا اش غيدير لي هذا البروغرام؟ افيشي ليا 231 وافيشي ليا الدوبل ديالها هي 462 ياك. نشوفوا السوليسيون. هي افيشي ليا اكريغ 231 اكريغ الدوبل اللي هو حسبناه 462. وغادي نحبس هنا ونخليكم تخدموا لي زوتر اكزرسيس.